ال vlog ديالنا اليوم واحد الباربيكيو وسط من الطبيعة الايطالية مع العائله. ايوا قسمنا توجد انا وماما، انا اختاريت نوجد كفيته salade de pâtes على قبل الوليدات كتعجبهم بزاف، وهي غادي تصاوب حويجات اخرين. هاد la boîte هادي تتعجبني بزاف بحال هاد الخرجات هادو على برا، حيت فيها البلاصة ديال دوك les blocs réfrigérants، تنبيتهم من قبل في الفريغو حتى كيبردوا مزيان باش كتحافظ ليا على الماكلة وكتبقى باردة تقريبا النهار كامل الا بقيتي معطلة برا. كما شفتوا دايرين لهم déjà البلاصة فين كيتفيكساو، هكا كيبقاو ثابتين في بلاصتهم. ايوا انا حطيت عليهم الكفيته دابا، غطيتها ب carta forno باش تبقى مزيانه اكثر. صافي يعني دابا واخا كاع ما نبداوش يعني الشوا بكري، غادي نبقى مهنية بان الكفتة ما غادي تخسر، ما غادي يوقع لها حتى شي حاجة. هاد البواطه تتنفعني في بزاف الحاجات الصراحة حتى في الدار. خديت معايا حتى هاد العصير تيعجبني بزاف، فيه الخضر والفواكه مخلطين بجوج، تيعجبني ناخذو هكا بارد الصباح. OK ضروري منه، وبضروري مع الباربيكيو المناضه ديال المغرب هاواي او بومس كتعجب الدراري بزاف. المهم البنات قبل ما نخرج غادي ناخذ ليا بعدا واحد الكويس حيت مازال ما فطرتش، ما بغيتش ناكل شي حاجة على الصباح، خديت غير عصير. هاد العصير تناخذو من ال Coop، تيعجبني بزاف بالخصوص الا كان بارد. ايوا صافي هنايا خليت كلشي وجدتو، خليتو تيجيبوه معاهم راجلي والدراري حيت غيوصلوا علينا من بعد. انا هنايا هبطت حيت جات لعندي بابا وماما، غادي نمشي معاهم هما بين ما يوصلوا علينا الاخرين ان شاء الله. وهذه الكسيوه ديالي درتها مع New Balance باش نبقى مرتاحة. كسيوه صدقات ليا فن، خديتها من Temu، la matière ديالها زوينة وخفيفة. انا خارجه دابا وتنفكر ياك ما عندك نكون نسيت شي حاجة حيت دائما كتوقع ليا. صباح النور، صباح الورد والياسمين. هاد ال casque البنات ما تيخطانيش فين ما مشيت تنهزو معايا، تيعجبني نتصنت الموسيقى بزاف. وبعض المرات فاش تنكون مع بابا في الطوموبيل ما تيعجبنيش الموسيقى اللي تيدير donc ضروري خصني نسمع ديالي. ايوا الحمد لله على هاد النعمة من نعم الحياة، يكونوا عندك والدين فاهمه معاهم ودائما واقفين بجنبك، بالنسبة ليا من بين احسن النعم. حنا وصلنا دابا البلاصة اللي غادي لها وغنبدا لكم بهذا المناظر الغزال. Amori miei شوفوا على مناظر هنايا. حنا يلاه وصلنا دابا، شوفوا هاد البطات كيحمقوا، الجو رائع. هاد البلاصة قريبه من مودينا، ما بعيداش بزاف، شي تقريبا 30 دقيقة من مودينا، سميتها كاديسولا. فيها الجو زوين، كيجيو الناس هنا كيديروا الباربيكيو، كيصيدوا، كاين هاد بحال البحيرة هنا والواد كيصيدوا فيه الناس. المهم فيها des activités هنايا، من بعد ندير لكم هكا دوره تشوفوا. الطيطات مساكن جاهم الصهد دخلوا للماء كيحمقوا. غادي نوريكم البلاصة اللي غادي نجلسوا فيها. ماما كتوجد الطابله. ماما زوين هاد القلع هذا، اللوينات فيه زوينين، عجبني. شفتوا دايرين هنايا هاد الطابلات هكا، وكاينين حتى شوايات اللي بغى يدير الباربيكيو ما كديرونجاوش، هكا تجيبوا معاكم داكشي ديالكم. كاينين بزاف ديال البلايص، كل بلاصة فيها طويبلات وفيها شوايه. البلاصة راه كبيرة كبيرة بزاف، فيها بزاف ديال البلايص كما قلت لكم في الاول. حتى نقاد مع ماما الطابله ونحطوا داكشي اللي خصنا نحطو، وعاد نمشي ندير لكم دوره لهيها نوريكم البلاصة. هنا بانوا ليا كاينين les animaux، هذا نمشيو نشوفوا شنو كاين. هذا جابوهم جبت حتى انا ديالي، mais هاد la couleur زوينة فيها الربيع هكا. دابا باقي الظل في كاع البلايص، من بعد نشوفوا شميشه فين غدور. ماما، ما جبناش شي مخيده ولا شي حاجه. مخيدة. نسيناهم. غنقولها للدراري يجيبوهم معاهم sì. هذوك اللي عندي في الصالون. صافي، OK. ماما اليوم راشقه لها على الخضر. جبت كلشي في الخضر مع الطبيعه، كت inspirer. زوين الصراحه، والله الا جايبه كلشي فيه الخضر. عرفتو، قبل ما نجيو دخلت ل ChatGPT، سولتو على les horaires وعلى هذا، وقال لي سيروا بكري مع 8 ولا 8:30 تكونوا تما باش تختاروا زعما البلاصة اللي غادي تعجبكم وهذا، باش على راحتنا نلقاو ال poste اللي غيعجبنا حنايا. ايوا صدقنا جينا بكري، جيت غير انا وبابا وماما دابا، بين ما وصلوا علينا ان شاء الله راجلي ووليداتي وخويا. جيت هنايا للطوموبيل نهز داكشي اللي ما هزيناش. هذا ما عرفتش شنو فيه، طبسيل، كيسان. هذا ال sac ديالي صراحة ما عندي ما ندير به دابا، غناخذ به غير هاد الاوزموس اللي نبغي نصور شي حاجه، صافي. وهذا الشيء غنخليه هنايا. والمهم صدقنا جينا قبل بكري، جينا قبل من الوقت. جبت معايا هاد ال tapis كندير به اليوغا، كيعجبني، مريح صراحه، نتكا عليه هنايا الا بغيت نتكا شوية في الارض ولا شي حاجه. ايوا صافي، المهم جينا بكري، لقينا الدنيا مازال خاويه، donc اختارينا البلاصة على راحتنا فين عجبنا حنايا. بلاصة كنظن غادي يبقى فيها الظل النهار كامل، لان هاد يومين هادي كاينه واحد الحرارة incroyable هنايا في مودينا و les régions ديال مودينا. البنات، اليوم كنت باغا نلبس شي حاجة هكا، شي سروال مع شي تيشيرت ولا شورت ولا شي حاجه، نكون à l'aise كتر، ولكن الحرارة بزاف، donc قلت اللهم هاد الكسيوه هادي باردة. donc قلت لكم كاينه الحرارة بزاف، بغيت شي حاجة اللي تكون خفيفه. لبست هاد الكسيوه هادي، الثوب ديالها بارد و voilà باش نبقى مبرده نهار كامل. فين نحط هاد ال tapis ديالي؟ بغيت شي بلايصه تكون زوينه. هادي زوينه، صافي خليه هنايا حدانا. Bon، هادو كيشدو في الطابلو مزيانين. عطاتني نادي هاد المرة شي واحد ما تبقاش. الجهة الاخرى a posto. دابا ديري فوق منه. زوين هاد le truc هذا، شوية نجي نتكا فيه، نكتشف انا وياكم هنا. ما عرفت شنو كاين، شوفوا واش محلول. هذا فيه، voilà، ماشي هادشي ما ديالناش، هادشي ما شغلناش فيه. هادو كنظن les toilettes، غيكونوا les toilettes هما هادو. نمشيو نشوفوهم كيفاش دايرين. المهم هادشي نقي بعدا، صراحة نقية. غادي نمشي لديك la partie اللي هي، ما عرفتش واش كتبان لكم déjà دابا ولا لا. تما دايرين شوية ديال الحيوانات وهذا. نمشي نشوف شنو كاين قبل ما توصل جوديا، باش منين نجي نرجع انا وياه هنايا وباباها. هاد البلاصة راها كبيرة بزاف، كبيرة كبيرة بزاف، يعني فيها بزاف ديال البلايص. يعني الانسان واخا كاع يجي معطل شوية كنظن غير يلقى بلاصة. غير ملي ما شفت هاد النوع هذا ديال البط، شوفوا ما شاء الله، عرفتي واحد ال couleur فيه واحد الكحل مع الحمر، magnifique ما شاء الله. والله الا عمرني ما شفت هاد النوع هذا. كاينه حتى هاد la partie هادي صراحة زوينة. هنايا كاين فين ديروا باربيكيو وتا الفران ديال البيتزا. والله الا واعر. عجبني هاد ال plan. وريتهم ليكم، دابا جاو هنايا كيشربوا، غندور عندهم من الجهة الاخرى. عرفتو كيحمقوني البنات البطات انايا، كيعجبوني بزاف، كيجيوني، ما عرفتش، البطة كتجيني بحال زعما شي مراة انيقه منخويه، عندها ديك المشية منخويه، وهذا تعجبوني فنين. وعاد la couleur ديالهم الابيض انا كنحمق عليه. Allora، è vietato raccogliere fiori nel parco. المهم قال لك زعما ممنوع شي واحد يقطع الورد هنايا ولا تحيدو من بلاصتو. شفتو هاد la zone عاوتاني غزاله صراحه، بان ليا هنايا حسن. يمكن غادي نقولها ليهم الا بغاو نبدلو البلاصه، حتى هنا زوين. نشوفوا هاد الفونتانا كيكون فيهم الماء بارد، غادي نشرب منها. الله، عرفتي l'acqua fredda زوينة الميها. Voilà، كاينه هاد الجهة هادي، عرفتو راه باقي كبير ال parc الفوق، اللي بغى يتمشى يطلع les collines الفوق، وكاين هاد الجهه. المهم انا غادي نمشي في هاد الاتجاه هذا. بان ليا هنايا يمكن كاينين عاوتاني الحيوانات، غنمشي نشوف هاد الجهة شنو فيها. اوه زوينة هاد البلاصة هادي صراحه. هاد المرة ان شاء الله منين نرجع نجي لابسه شي حاجة عاوتاني تكون ديال sport، احسن من tunique هكا ولا كسيوه، حتى لا بغيت نجري شوية ولا نكون مرتاحة. دابا غادي نهبط للجهة الاخرى نشوف هاد الفريخات وهاد الطوس وهذا اللي كاين هنا باش نرجع لعند الدار. الصراحة هاد الهبطه لا ça va، خلعتني في الاول، بانت ليا عالية بزاف. اوبا، صراحة ما رديتش البال l'horaire معاش كيحلوا بالضبط الصباح، غنعاود نشوف في le site، حيت صراحة يعجبني نجي هنايا من غير ان تجي زعما دير الباربيكيو، لا، يعجبني نجي ندير sport، méditation، هذا زوينه. هذا يجي يكون حسن الا كان مطلوق على برا. شوفوا كيحمق ما شاء الله. Ciao، buongiorno. وقيلا برزتهم ما يعجبهمش الحال، حسيت بهم ما يعجبهمش الحال. Magnifique. واحد الريحة هنايا ديال letame زوينه، شحال ما شميت الريحة بحال هادشي ديال العروبيه، زوينة بزاف بزاف. Buongiorno، صباح النور. شوفوا البنات فيه النمس غزال كيحمق. اخبارك؟ انت زوين ولا انت زوينه؟ هذا بالي يلاه فايق، عاد كيحل عويناتو زوينين. راني سبعتهم من التحت، والله الا سخفت، طلعت الطلعة كلها باش نشوف المناظر ديالهم ما شاء الله. الاخر. Allora صافي بلا مي. واش غيقد ولا؟ المهم هنايا حولنا ديك البلاصة اللي جلسنا فيها المرة الاولى وجبتهم البلاصة اللي عجباتني حدا فين وريتكم دابا الطوس وهذا، باش يبقى يدوز من حدانا. هاد البلاصة فيها حتى الظل احسن من الاولى. المهم هنا انا كنحاول نقاد داكشي باش تجيني الجلسة مزيانه. المهم انا هنايا تنحاول نقاد هاد الكراسة زوينين بزاف، خداهم بابا من ديكاتلون، ينفعوا في les pique-niques. فهمتي ديالك؟ ما عنديش. وقول لي جيب لك الخير. غيجيبوا لي هذا. اليوم. غيجيبوا لي تا سميتو هذا ال power bank. عندي. عندك؟ صافي. ها؟ عندك؟ ال power bank عندي. يلاه قلت لبابا هاد الصباح مع جيت معاهم انا الاولى بوحدي، بلا راجلي بلا ولادي بلا حتى شي حد، كاينه غير انا وماما وبابا. قلت ليه حسيت بواحد الاحساس بحال باقا صغيرة وكاينه معاهم غير انا، عاد تعجبني الحال. كنحس براسي صغيرة. ياك بابا؟ كاينه. والله الا احساس زوين. واخا الصراحة وليداتي راجلي الله يودي هما كلشي تا هما، ولكن والله الا حسيت براسي رجعت للطفوله، حسيت بواحد حسيت براسي خفيف. ياك بابا؟ كاينه. ايوا الله يخليكم لينا، الله يحفظكم لينا. ايوا صافي هنايا بديت كنقاد شوية لان قربنا نبداو نطيبوا الماكلة. كنوجد هنا داكشي اللي خاصنا، كنحط داكشي اللي جبنا فوق هاد الطابله ديال العود، نفعتني بزاف بزاف، من بين الحوايج اللي عجبني ملي تحولنا لهاد البلاصة. ايوا صافي هنا من بعد ما قادينا وجدنا كلشي كنتسناوهم يجيو، جلست نرتاح شوية، نشوف شوية الطبيعة، نتمعن شوية في الخضوريه، راحة نفسية البنات. والله هاد البلاصة زوينة زوينة بزاف بالنسبة اللي باغي يرتاح. ايوا هنا بابا بنت لي جالسة وخاف عليا من الشمس، عطاني هاد الابتكار الجميل، شراه من تيمو، فرحان به عجبو، ولكن الصراحة الفكرة زوينة. ايوا صافي هنا وصلوا عندنا الدراري، جابوا معاهم داكشي اللي خصنا نطيبو نوجدو. الصراحة كان جاني الجوع وتعطلوا علينا شوية. المهم دابا غادي نمشيو ونبداو الباربيكيو ديالنا. هنا وقفنا نشوفوا هاد المعيزات مساكن قتلهم الصهد، زوينين مع وليداتهم. ايوا هنايا بدينا كنشويو الحيمات ديالنا. دائما في بحال هاد الخرجات فاش كنديرو باربيكيو دائما خويا اللي كيتكلف بالشوا، حيت معروف عليه شواي رائع كيعجبنا الطياب ديالو. ايوا اللي زوين في هاد الخرجه هادي هي اننا تجمعنا العائلة، ضحكنا، جمعنا، هضرنا على بزاف د الحوايج، دوزنا وقيت زوين مع بعضياتنا، لان ما كاينش ما احسن من هاد اللمة هادي ديال العائلة اللي الله يخليهم لينا، الله يخلي لكل واحد les parents ديالو، خوتو، عائلته كاملة، واللي ماتوا ليه والديه الله يرحمهم. والحياة كتستمر، مرة كتجي ظروف زوينة ومرة ظروف خايبة، الحمد لله حتى شي حال ما كيدوم على حاله. ايوا هنايا انا عاد تنزيد ال maïs، تنزيد شحال من حاجة كنت مازال ما درتهاش في الشلاضه ديالي. هنايا كملنا توجاد، بدينا كناكلو، كنهضروا شوية، نضحكوا شوية. ايوا ضروري من اتاي مورا الشوا، ماما دارت لنا اتاي طيب. هادي وحده من les gadgets ديال بابا بحال اللي وريتكم قبيلة، هاد la raquette هادي تيبقى يقتل بها الناموس شني ولا دبان باش ما يديرونجيوناش. ايوا هنايا غادي نكمل معاكم ال vlog ديال اليوم. نتمنى نكون توانست انا وياكم، تكونوا دوزتوا معايا وقيت زوين في الطبيعة. انا ساليت نهاري ببرينجلز. ايوا هنايا تنحاول نقنع راسي بانني راه حددت الكمية اللي غناكل، ولكن انا متاكدة غنرجع la boîte من بعد.